اسمي جوزيف شكلة، أنا منسق لشبكة حقوق الأرض والسكن. هذا مجموع من الأعضاء في التحالف الدولي للموئل. التحالف الدولي للموئل حركة اجتماعية موجودة منذ 40 سنة، من أول مؤتمر الموئل الأول في 1976. بالاختصار العملية هي كتير متنوعة واسعة، يعني في مشاركة من أطراف كثيرة في حوارات هنا وهناك في كل حتة في العالم مع أصحاب مصلحة خطيرين، ولكن العملية المنهجية للعملية هذه تقلقنا شوية عشان ما في أي مراجعة على التعهدات أو الوعود من أجندة الموئل الثاني، أو بالتالي ما في أي تقييم على أداء الأجندة في خلال 20 سنة. فهذه واحد من النواقص يعني في العملية. يعني من ناحية المفاوضات والمفاوضين في الوفد المصري، والله ما عنديش أي ملاحظات. هم مش بارزين في النقاش. نقدرش نقول إن مصر عندها موقف أو مساهمة ممكن يعني نعترف به. طبعا المساهمة من مصر مش مختلف كتير من مساهمات البلدان الأخرى. مثلا من ناحية التقرير الحكومي، ما في تقرير وطني من مصر، في تقرير حكومي فقط لا غير. ما في لجنة وطنية للموئل مسؤولة عن صياغة التقرير الوطني، وبالتالي يعني عندنا تقرير تركز على البعد الفني أكثر من البعد الاجتماعي. ولكن هذا مش غلط من الحكومة المصرية 100%. جزء كبير من المسؤولية يتحملها المنظمين في نيروبي في UN Habitat، برنامج الموئل، عشان المنهجية لصياغة التقارير غير مرتبطة بتقييم على تطبيق أو أداء التعهدات من أجندة الموئل الثاني، ولا يطلب مثلا تقرير من الدول على تجربة الإخلاء القسري مثلا، حتى ولو هذا كان واحد من التعهدات المركزية في أجندة الموئل الثاني. ما في أي طلب من الحكومات أو من اللجان الوطنية ل يعني إبلاغ عن هذه التجربة. فإذن طبعا التقارير من الحكومات كتقارير حكومية بصفة يعني ناقصة كثير، ومصر مش يعني واحد من الأسوأ ولا من يعني ومش يعني مساهم لتغطية هذه النواقص كمان في فإذن المساهمة المكتوبة مش هيؤثر على الاحتياجات لسه قائمة. في واحد من الملامح للعملية كمان، وهي الموقف الأيديولوجي لمنظمين المؤتمر، والتركيز على التنمية الحضرية بدون البعد
الريفي. وطبعا قبل 20 سنة كان في تعهد على سياسات لتنمية بشكل متوازن بين الريف والحضر، وهذا ما حصلش بالفعل، وهذا مش موجود في الخطاب على أجندة الموئل، وحتى مفهوم الموئل تبخر، ما فيش رؤية الموئل في هذه العملية زي يعني المرات اللي فات. العنوان زي ما هو New Urban Agenda، وهذا يعني بيستغني عن كثير من الأولويات العالمية الآن: الهجرة، الحروب والاحتلال، والحاجة العاجلة للتغيير في السياسات عن الشؤون المالية ومالية الموئل والسكن والأزمات المالية، ويعني المواضيع هذه مش موجودة في الأجندة. يعني ما في أي موقف أو اعتراف ب أو تعهد لتغيير سياسات لإصلاح النظام المالي على المستوى الدولي. ما في جزء من النقاش أو من الأجندة مركزة للعلاقة السببية للهجرة واللاجئين، الأزمة الأكبر أزمة يعني على جانب تغيير المناخ في العالم. فكل هذا مرتبط بموضوع الموئل، بس في تحافظ من قبل الحكومات ممثلة، ومع اعترافه بهذه الأولويات كجزء لا يتجزأ من أجندة الموئل. وهذا يعني في المستقبل، إذا في مستقبل أو مستقبل للأجندة، لازم نقوم بتوضيح والتفسير واجتهاد لبعض البنود في الأجندة عشان نغطي هذه الأولويات ناقصة في الخطاب. في محاولة لدمج المجتمع المدني وكل الأصحاب المصلحة عن طريق جمعية عامة لشركاء. هذه محاولة ناجحة إلى حد ما. المجتمع المدني، بعض الحكومات وبعض المؤسسات الدولية كمان ساهموا كتير في تغطية هذه النواقص. مثلا احنا واللجنة الدولية للصليب الأحمر والهلال الأحمر، احنا اللي يعني صرنا ان موضوع الحروب والاحتلال يكون جزء من الأجندة. وهذا اللي حصل في آخر نقاش في مدينة سورابايا في إندونيسيا في البريبكوم الثالث، اللجنة الإعدادية للموئل الثالث. وفعلا في ملاحظة عن مشكلة الاحتلال الآن، بس ما في أي تعهد وما في أي التزام بأي إجراءات فعالة لمواجهة المشكلة. داخل مصر طبعا المجتمع المدني بقدر الإمكان يعني ساهم عن طريق المنتدى المصري للموئل Urban Forum. يعني ممكن يعني بعض المؤسسات كان مفروض تشارك في المنتدى، رفضوا يعني قاطعوا المنتدى عشان هو كان يعني منتدى حكومي أكثر من اجتماعي أو وطني.
ونمط أو فورمات للمنتدى ما كانش مناسب لهم. بس من مساهمات المجتمع المدني لازم نقول انه يعني فنيا كان ايجابي. 1996 كان عندنا 44 مؤسسة من المجتمع المدني المصري شارك في المؤتمر في اسطنبول. آخر لحظة مش عارف كيف وصلوا، بس ما كانوش موجودين في العملية، بس في آخر يعني موعد للمؤتمر هم ظاهرين. عندنا ناس في تونس هتشارك، وفي المغرب يعني شوية، بس مش عن طريق مشاركتهم في عملية الموئل. هم مشاركين في المنتدى البديل لمقاومة الموئل الثالث. فإذن مشاركة فعلية من المجتمع المدني مش ظاهر، ولا في العملية ولا في المؤتمر الجاي، وهذه يعني خسارة. ومع تجربتنا مع المجتمع المدني ممكن نعتمد عليهم يعني لمواجهة بعض المشاكل والنواقص والأولويات مش مذكورة في الأجندة، بس أصواتهم ناقصة، كعكة صفر. بدون تقييم نقدرش نقول. اتعهد على منع ومعالجة الإخلاء القسري مثلا، مش موجود يعني كسياسة متعمدة في البلد. مصر أو في بلدان مجاورة الوعد لسياسة تنمية حضرية وريفية على شكل يعني على نمط متوازن طبعا مش موجود. الوعد لتأكيد نظام مالي مايكرو ايكونومي عادل في البلد أو في العالم ما في أي نقاش من خلال 20 سنة على الموضوع إلا من المجتمع المدني. فإذا السؤال هو كيف الأجندة أثرت على سياسات مصر، والله لازم ناخد فرصة ونقوم بتحليل ومراجعة على السؤال هذا. بس ما سمحوناش في منهجية صياغة التقارير للوطنية، ما في أي وسع يعني التعامل مع السؤال هذا. واحد من المساهمات الكبيرة الأساسية من أجندة الموئل الثاني هو كان اعتراف اثنين مساهمتين يعني العمودين للأجندة في اعتراف بحقوق الإنسان، اعتراف بحقوق الإنسان يعني موضوع مركزي للتنمية
تنمية المدن، تنمية المستوطنات البشرية، والاعتراف بحكم رشيد أو good governance كسياسة مسؤولية كمسؤولية على الكل. بس احنا في مصر يعني احنا معرقلين عشان ما في حكومة محلية في مصر. ما في حكومة محلية. كيف ممكن تعمل حكومة محلية وما في حكومة بالمعنى مشاركة ديمقراطية مع انتخابات، مع مجلس محلي بيمثل الناس؟ حتى بعد الانتفاضة من 2011 ما عندناش مجالس محلية. يعني ممكن أحسن نمط من الحكومة المحلية هي بعض اللجان الشعبية، بس المفهوم مشاركة ديمقراطية في الحكم المحلي مش متاح، مش موجود من أيام الفراعنة، مش موجود. فإذن كيف ممكن نطبق هذا التعهد من أجندة الموئل الثاني إذا السياق الدستوري والتشريعي لا يسمح؟ فإذن إذا فعلا كان في نقاش على أجندة الموئل الثاني في مصر حنطلع بعض التناقضات، والسؤال الجواب على السؤال هيكون واضح. بس هذا مش واضح عشان ما في خطاب، ما في تحليل، ما في منهجية لتقييم تطبيق الأجندة. وفي مصر زي في بلدان أخرى. فإذن يا ريت ويا ريت لا يعمر البيت، بس بدنا يعني نحتاج لحوار عن أجندة الموئل الثاني، بس تأخرنا. هندخل في أجندة الموئل الثالث بس بدون إجراء، هنمشي بدون إجراء. ما عندناش يعني عبرة من التجربة من 20 سنة عشان نحكي يعني مع خلفية عن تطبيق الأجندة، إنجازاتنا في الأجندة أو التطنيش للأجندة، عشان ما كانش في أي حوار مسموح عن بالضبط السؤال هذا. أجندة الموئل زي أي أجندة على مستوى عالمي هذا حبر على ورق، هذه حاجة نظرية زي أي سياسة أو أي دستور أو أي تشريع أو أي يعني شهادة من الجامعة. لازم يعني نحقق قيمتها في التنفيذ. متابعة المراجعة لازم يكون تنفيذ، رصد ومراقبة وتقييم، كله يعتمد على هذه العمليات، هذه الفعاليات. وهذا علينا وعلى الحكومات المحلية إذا في حكومات محلية، على الحكومات المركزية، على القطاع الخاص، على كل الأطراف المعنية بالموضوع عشان هم ينفذوا، هم يتابعوا ويطبقوا المبادئ السليمة في الأجندة. في الأجندة في بعض الملاحظات يعني أو بعض يعني المبادئ جدا إيجابية، مثلا الوظيفة الاجتماعية للملكية والأرض، كان واحد من الأحكام الدستورية في مصر من يعني منذ 60 سنة باستثناء الدستور الجديد. الوظيفة الاجتماعية للملكية سقط من آخر صياغة الدستور 2014، بس موجود في الأجندة. إذا احنا ممكن يعني نقوم بحوار في مصر عن المعنى
لتطبيق المبدأ هذا مهم. بس هذا علينا يعني. بالنسبة للشراكة العام والخاص، طبعا موجود في كل الأدبيات عن التنمية الحضرية. يعني المصطلح هذا public private partnership و PPP. نقدر نحكي على PPP بالعربي عشان ما في P، ولكن الشراكة العام والخاص مش كافي إذا الشراكة من البي الناقص البيبل أو popular مش متاح. إذا احنا نشوف تجربة الإنتاج الاجتماعي للسكن والموئل عالميا، خاصة في مصر كواحد من أوائل نماذج، الإنتاج من الناس أكثر بكتير من القطاع الخاص والقطاع العام مع بعض، بس هما مش موجودين في تركيبة البي بي بي. لازم بي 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 أو في ممكن في بي تاني، public private popular partnership. بس في بعض التجارب مثلا في إندونيسيا تركز على الموضوع هذا. في العالم الإسلامي الأكبر في كمان يعني تجارب لازم ناخذ في عين الاعتبار. بس الرسالة لسه ما وصلتش لأجندة الموئل لغاية الآن، ولا لمصر، ولا حتى التجارب الجيدة من بعض الدول المجاورة أو في العالم الإسلامي لسه ما وصلتش لهنا. لازم نفتح نقاش، ولازم يعني نعلم أنفسنا عن هذه المبادئ وهذه النواقص. بس هذا يعتمد على أكاديميين، الانتقاديين، المجتمع المدني، الناس اللي عندهم فكر حر، عشان ناخد الجيد من الأجندة ونطبقها نظريا وفعليا في البلد. هذا يعني جواب بشكل عام، بس التفاصيل طبعا الشيطان في التفاصيل، وممكن بعد الأجندة نناقش الشيطان. إذا في تأثير يعني في الأجندة، مفروض هذه توجه المجهودات في الميدان، يعني التمويل، المنح، والسياسات التنمية، ويعني مساعدات للعالم التنموي يعني نامي. فواحد من أصحاب المصلحة، يعني مجموعات من أصحاب المصلحة، هي أصحاب المانحة والممولين بس أكبر ممولين هم دول، حكومات، وأكبر وسيلة هي مؤسسة الأمم المتحدة. ولازم يعني نقوم برصد ومراقبة عليهم كمان، مش بس الدول، عشان هي تؤثر على سياسات الدول. وعندنا كذا تجربة مع بعض الوكالات التنمية في الأمم المتحدة وغيرها، هي تروج يعني دعم للقطاع الخاص، بس بدون اعتبار لمشاركة الناس. مثلا عندهم كمان يعني مثلا بديش اسمي يعني اسامي، بس
في وكالة شغالة في مصر تعطي نصيحة للحكومة لانسحاب من قطاع الإسكان، من توفير الإسكان، يعني لمحاولة هذه المسؤولية على القطاع الخاص. هي يعني نصيحة نيوليبرالية جاي من حتى من طرف من الأمم المتحدة. طبعا الأمم المتحدة مش يعني واحد أو موحد، يعني في مؤسسات كمان تعالج المشاكل أو النتائج السلبية من النيوليبرالية ومن سياسات البنك الدولي وصندوق النقد الدولي وغيره. بس في هذا المجال لازم نعترف زي ما اعترفنا في 1976 الأيديولوجية للدولة هي منفذة عن طريق سياسات الإسكان لخير أو لغير. ف يعني ما في أي طرف ممول أو حكومة بدون أيديولوجية وراها، وهذا أنا شايف إن هو تحدي كبير للمجتمع المدني لإقامة برصد ومراقبة والتحليل جذري عن السياسات اللي وراء أو الأيديولوجيا اللي وراء سياسات التمويل بشكل عام. إذا ممكن ناخذ البنود الإيجابية من أجندة الموئل ويعني نركز عليها كتوجيه لسياسات التنمية، في يعني شغل، يعني هذا شغلنا للمستقبل.